هناك مشاهير ما رقيت لهم شيخ؟ نعم، كثير في الجزائر وفي عالميا. عالميا شكون مثلا؟ الجزائر ما نعطيوش اسماءاتهم. في الجزائر، نعم، في الجزائر النخبة، نعم، يعني ناس كثر. في الخارج كاين فرنسيين، امريكيين، اماراتيين، قطريين، سعوديين، لاعبين في منتخبات وطنيه، سياسيين، امراء، ملوك، شيوخ، نعم. لقيت الامراء وملوك؟ نعم والله. ميلان، ما تتوسوس لي ما والو خويا العزيز. اخي انا اصحاب، درت الصورة تاعك في الاول ودرت لك طريق الليسي، نفهمك علاش. صاحبي انت زعما قافز، زعما جبت هذاك الراقي، زعما انت الاول جبته في الشروق، وزعما هكذا قال لك عمل ضجه، صور لي عمل ضجه. معليش، ماشي مشكل، انا ما عندي حتى مشكل مع هذاك الراقي. انا مشكلتي معاكم، مع تاوانا تاع خنشله. ساعة هذاك الراقي الامام عاود رجعوا، جيبوا، عاود جيبوه، وجيب لنا دكتور ها جراح، ولا جيب لنا انسان قاري بزاف وحطه قدامه ويرقي له. خويا العزيز، يا اخي تقول باللي هو قال له كان عالم ما نعرفولوش، ما باليش انا، يعني سمعت ال interview تاعك معاه. خلاص، جيبوا لنا واحد عالم ولا واحد جراح، حطه قدامه وحبسوا، ما تخرجوا في العباد. مليح هكذا، فهمت بلال خويا العزيز؟ عاود رجعوا كما قلت لك، وجيب دكتور طبيب جراح القلب مثلا، نحطه قدامه يقولوا يرقيه، نشوفوا الطبيب هدايا est-ce que مسحور ولا ماشي مسحور. حياتكم كامل وانتم تمسحوا فيها في السحور والشيطان، السحر والشيطان في راسك. انت الوحيد اللي تقدر تعالج نفسك بنفسك. انا نقول لك سبحان الله، مهما كان امراض عضوية تنجم تعالج نفسك بنفسك، تعالجهم بالرياضة والاكل الصحي. شبعتونا خرطي، حبيت تجعلوا هذيك البلاد ما هيش تاعك يا بلال خويا العزيز. انت خويا، بصح انا هنايا face à face نهضر معاك، ندير معاك في interview هنا من الانستغرام تاعي، فهمت؟ قناتي الخاصه. هذيك البلاد نسالوا فيها كامل، وانايا اول الناس اللي نهضر الحق. انا قلت لك بعد بديتوها بالمواعيد في رمضان، وواحد الصفحة le même الشيوخ اللي كانوا يديروا المواعيد، هو هذا الراقي واحد منهم، وكان واحد اخر الروجي هذاك يهضر عليا ويهضر على واحد العباد. انا ال groupe هذاك كاع انا نشوف فيه، تبع فيها انايا. على واش راكم تحوسوا؟ واش راكم تحوسوا؟ وش هي المصلحة تاعكم؟ ها ما عملناكم تخدموا انتوما. واش راكم حابين؟ واش راكم حابين؟ ما فهمتش واش راكم حابين. انت كفاهم واش راك دير بلال؟ ماكش فاهم زعما انت راك واش راك تحوس؟ راك تحوس على ال buzz بلال، ولا تحوس تبين بلي انت الصحافي الممتاز، ولا تحوس مصلحة هذه البلاد؟ يا خويا العزيز بلال، انا ما عندي حتى حاجة معك، انت صاحبي، بصح درت عفسه نهضر لك هكذا في ال live وفي الفيديو باش تصل لك هذه الرساله. حنا في 2024، 2024، مازال تحكي لي على السحر والشعوذه، مازلتوا قاعدين تجيبوا، مازلت تحكيوا على السحر والشعوذه، كيف تتوضا، كيف. انا كلش نعرفوه خويا العزيز، راه ناس قارين حنايا، مانيش جهله. طلعوا شوية المستوى، جيبوا صح محتوى مفيد لهذاك الشعب. انا نقول لك هذيك البلاد انا كاع نسالوا فيها وهي تسال فينا، تسال حتى الدم ديالنا. انا نقول لك واش درت، عاود رجعوا، من عاود نعاود لك المرة الرابعه، عاود رجعوا وجيب واحد دكتور، راك فاهمني، وحطوا قدام وقولوا يرقيه. عبالك عييت والله غير عييت.